اهلا وسهلا مجددا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي غادي ينال الاعجاب ديالكم وان شاء الله تستافدوا منه يا ربي. وكنعتذر على اني ما بقيتش كنزل لكم لي فيديو لظروف ما، وان شاء الله من هنا لقدام غدا نحط لكم جميع لي كونساي اللي موالفاكم، ونتمنى منكم التشجيع كيف ما كنتو موالفين كتشجعوني. دونك نبداو على بركه الله. بالنسبه لهذا السيرو بيكتريل كيليق الكحبه، كيليق الوليدات الصغار وحتى الكبار، الوليدات الصغار بارتيغ دو 3 زون والناس الكبار. صراحه هذا الصغير ديالو كاين الصغير وكاين الكبير، افيكاس على على الكحبه، يعني رائع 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 وزوين. فيه جوج المواد ها هما بروميكسين وفيه سولفوغاي كول. هاد السيرو انا كنصح به الناس لانه علاش رخيص شويه و افيكاس زوين بالنسبه للناس اللي كيعانيو من الكحبه. دونك هذا هو الثمن ديالو. بالنسبه للصغير كيدير 21 درهم و4 ريال. فيه 150 مليلتر. انا كنصحكم به الناس اللي ما كيقدوش يشريو مثلا الله يكون في العوان، كيقدوش على السيروات الغاليين، فهذا راه رخيص وكينفع الصراحه، كينظف الصدر مزيان، غتشكروني عليه. دونك هذا السيرو راه زوين، بيكتريل كنصح به. اللي بغى شي حاجه يخليها ليا في كومونتير، اللي بغى يعرف شي حاجه خليها ليا في كومونتير على شي منتوج او على شي برودوي ولا على شي حاجه مثلا نشكروها لكم، شي حاجه بغيتو تعرفوها ولا نهضر لكم عليها، ما كاين حتى شي مشكل، خليوها ليا في التعاليق.